J'espère que vous allez bien. Donc aujourd'hui, on va faire un petit rappel autour de l'inflation. Donc, ce qu'il faut comprendre, c'est que l'inflation et le chômage, ce sont des dysfonctionnements du marché. L'inflation, c'est un dysfonctionnement pour le marché des biens et services, et le chômage, c'est un dysfonctionnement pour le marché du travail. On va commencer par comment peut-on mesurer l'inflation. اول حاجه خاصنا نعرفو بان عندنا دي زانديس سينتيتيك هما العكس ديال لي زانديس سامبل. ان انديس سامبل اللي هو واحد انديس اللي كنديرو جي ان على جي زيرو، لو ريزولتا اللي كيخرج لينا كنانتربريتيو. هنا لي زانديس سينتيتيك عندنا دو، عندنا لاسبيرس اي عندنا باش. لاسبيرس هو واحد الانديس كي بوندير بار لي كونتيتي ولا لي بري دو لاني دو باز، يعني كنقارنو لي بري ولا لي كونتيتي ديال هاد العام مع لاني دو باز، c'est-à-dire l'année de référence. Poche, c'est l'inverse, qui comparait مع l'année courante. يعني كيقارن لي بري ديال ديك الساعات مع لي بري ديال دابا، بحال كيدير l'inverse ديال l'asperge. Et on peut pas comparer هنا هو اللي حسن حيت les deux ils sont bénéfiques pour nous. On va commencer par les formules. Donc كما كيبان لكم هنايا، كيبان لكم بحال الا كلشي زعما بحال كلهم كيتشابهوا. علاش؟ حيت عندنا سيغما يعني l'ensemble ديال بي فوا كيو، يعني لي بري فوا لا كونتيتي ديفيزي بار l'ensemble دي بري فوا لا كونتيتي، اي انسي دو سويت. يعني عندنا هنا لي فورمول كلهم كيتشابهوا، ولكن الا لاحظنا هنايا قال لنا هنايا لاني دو باز. يعني اشنو غندير غنجي لهنايا لتحت هنا وهنا، غيكون عندي لا ميم شوز اللي هما لي بري et les quantités de l'année de base. Par contre, كنت خدام في P كندير 0 في Q. كنت خدام في Q كندير 0 في P. فين كتجي لا بونديراسيون هنايا؟ في الانديس اللي خدام فين. كنت خدام في P كندير 1 في P، كنت خدام في Q كندير 1 في Q. Donc هنايا لا فورمول est très simple. هنايا on pondère par rapport à l'année de base. إلا لاحظتو هنا عندنا لتحت بحال هنايا اون لانفيرس. كنت خدام في بي كندير 0 في لا كونتيتي اي 1 في لو بري، كنت خدام في كيو كندير 0 في لو بري وكندير 1 في لا كونتيتي. باش سي لانفيرس. علاش؟ حيت هو يبوندير بارابور على لاني كورونت، يعني هو عنده الفوق اللي كيتشابه. كما كتلاحظوا هنايا عندنا في بي لو نيميراتور فيهم 1 1 1 1 les prix et les quantités de l'année courante. إلا هبطنا لتحت كنت خدام في بي كندير 1 في كيو، كنت خدام في كيو كندير 1 في بي، و 0 اللي هو غادي نقارنو به لي بري لي كونتيتي اكطويل كنحطوه في الانديس اللي خدام فيه. باش انا تجيني الحفاظه ساهله ديال هاد لي زانديس ولا هاد لي فورمول، عندي واحد الرموز كنخدم بهم. دونك هنا بحال شكل واحد الملتقى ديال الطرق. كندير هنايا دوك اللي عندهم نفس لانديس. دونك هنايا كتشوفوا عندنا هنايا 0 وعندنا حتى هنايا 0. دونك سي بور سا عندنا بحال ال مقلوبه، وعندنا واحد في هذاك ليليمون لي ديفيرون. اوسي هنايا عندنا 0 وعندنا هنايا 0، يعني عندنا ال وعندنا 1 في لابارتي اللي هي ديفيرونت اللي هي هادي. D'abord, l'explication. Si l'indice supérieur à 100, le prix ou la quantité de consommation a augmenté. Et si l'indice est inférieur à 100, le prix ou la quantité de consommation a diminué. حنا باش تجينا الخدمة ديالنا سهلة غنشوفو deux éléments qu'on va l'interpréter. عندنا 120,35 وعندنا 76 96 plutôt. Donc 120,35, en 2020, les prix à la consommation en général a augmenté de 20,35% par rapport à l'année de base 2006. Donc هنايا قلنا بأنه les prix تزادوا، مي بشحال حيدنا هاد واحد
حيدنا هاد واحد وقلنا بشحال تزاد هي بهاد 20,35. هنايا شنو غادي نقولو en 2020 les prix des produits à la consommation en général a diminué de combien? De 4%. علاش قلنا 4%؟ حيت هي نورمالمون هي لا ديفيرونس اللي باقا لينا ل 100. دونك تنقول بان هنايا راه لي بري تنقصوا en général de 4% par rapport à quelle année? Par rapport à l'année de base, il y a 2006. Donc, je vous remercie et bon courage.